احنا لما قلت جزائر جديدة مش معناه رئيس جديد ولا وزير جديد ولا تصرفات جديدة. جزائر جديدة يعني جزائر ما هيش معقدة ولا واحد يعقدها، ما هي معقدة لا من الاستثمار ولا من الشقيق يجي يعيش معنا ويجي يخدم ويشتغل ويدي. خلاص احنا الإطارات اللي موجودة اليوم إطارات كلها نزيهة، لا غبار عليها، لا شكوك فيها، ويعملوا من أجل الوطن والوطن وحده فقط. ال message لهاد المسؤولين، قسما بالله يا خو، طيارة تاع النار ما شريتوها الناس، ها الناس هي ماتت بالحريق يا علاه الناس هي تموت بالحريق. واحد طايح داخل regard مات، واحد طاح من cinquième étage، واحد عفساتو طونوبيل. نهضروا واحد هادية ماشي واحد، انا نهضروا بزاف. هاي بجاية شعلة فيها النار، ما عندناش باش نطفيو النار، مازلنا بالبيادان والخرطوم هذاك وكذا. علاه يا ربي يعاون les pompiers كدايا وشنو يخدموا باش قدروا. صح حياتنا حنا لو كان نروحوا لكم حنا الشعب، والله غير ما كانش فيه من تحكم، ما كانش هذا اللي تحكم فيه. يا شوية خاوتنا، تدخل ال marché ما تقدرش تقضي، تجي تدوش ولا تدخل تواليت حاشاك ما كانش باش تغسل، ما كانش الماء. لا لا خو، راكم مسؤولين باش نعيشوا انتيك، ما نعيشوش مليح كيما انتم، نعيشوا انتيك. ما نحكيوش في هاد les sujets، نحكي في les sujets تاع الماكلة وتاع كدا. علاه مازلنا نحكيو في هاد les sujets؟ خلاص هادوك normalement في 90.